اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عاملين إيه يا رب؟ تكونوا طيبين وبخير وفي أحسن حال. وحشتوني قد الدنيا. تعالوا كده وجمعوا يلا يا بنات، علشان خلاص هنكسب ذهب وياقوت ومرجان. هنبقى معانا فلوس ومش هنحتاج حاجة بعد كده خلاص. تعالوا يا ستات بقى، كل واحدة كده قاعدة في البيت عندها اكتئاب مش عارفة تعمل إيه، نفسها تشتغل. خلاص أنا جبت لكم بجد الشغل. هقول لكم كل حاجة بمصداقية. يعلم ربنا ان كل كلمة بقولها في الفيديو ديت حصلت معايا بالفعل، وان شاء الله ربنا يجعلها فتحة خير عليا وعليكم بإذن الله. اللي حصل ايه يا أميرة؟ ايه يا أميرة الكلام اللي انت بتقوليه ده؟ الدهب ده هيجي منين والفلوس هتيجي منين؟ هتيجي ان شاء الله. قولوا يا رب بس كده، وربنا كريم وهيرزقنا جميعا. من حوالي 10 ايام وانا قاعدة كده في البيت شفت فيديو للأستاذة نور شانل. طبعا غنية عن التعريف، كلنا عارفينها ست بصوا زي السكر بجد. يعني الاحترام كله اتخلق ليها. فما شفت الفيديو دوت كانت بتتكلم ساعتها عن شركة معينة بتعمل منتجات. الشركة ديت لما بتتواصلي معاها او كده يعني ايه، ان احنا ناخد منها منتجات ونبيعها وكده ويطلع لنا مكسب ويدونا الحاجات دي بسعر الجملة. الكلام اما قالته عارفين اللي هو ايه، بما اني يعني عارفه الايام اللي احنا فيها، قلت لنفسي هو الكلام ده حقيقي ولا تهريج؟ بس في نفس الوقت بما اني عارفه نور شانل وعارفه ان هي شخصيه محترمه جدا وما بتكذبش، فقررت في الوقت دوت قلت والله لا ادخل على لينك الجروب بتاع الواتس اللي هي بعتاه واشوف ايه القصه وما فيها يعني. ومن هنا وربنا كريم بجد. عارفين اجمل حاجه حصلت لي اما دخلت على اللينك ده؟ اتعرفت على ناس جميله بجد، في ناس حلوه كده، ناس جميله قلبا وقالبا وكل حاجه. الاستاذه الجميله بجد الاستاذه ام كلثوم عاطف، اللي هي الوكيله بتاعه الجروب او الوكيله بتاعه الشركه نفسها. حاجه كده زي السكر بجد، تدخل القلب. اللي هو مجرد حتى ما انت تكلميها لو انت مش عايزه تشتري اي حاجه، لا ده انا هشتري بسبب الاسلوب الجميل وبسبب ذوقها وكل حاجه بتقولها لك والله العظيم. خلاص اتعاملت معاهم. اتعاملت الاول مع الاستاذه هبه الجندي، برضو من الناس المحترمه جدا والله، واسعدني جدا التعرف عليها. وبعد كده طلبت المنتجات وطلع كل حاجه استاذه نور شانل بتقولها حقيقيه جدا جدا. ينفع ان احنا نطلب اوردر ب 500 جنيه، والشحن ب 40 جنيه على اول اوردر، والحاجات دي بتوصل بسعر الجمله ليكي، وبتبيعيها انت، بيعرفوك السعر اللي بتبيعيها، وهيدخلوكي على جروب بعدها ان انت تتعلمي، يعلموكي فيه كل حاجه. ازاي تبيعي اونلاين وازاي تشغلي نفسك. وعايزه اقول لكم حاجه في الموضوع دوت كده الاول يعني وسيبنا بقى من الكلام اللي تاني اللي هحكي لكم. اللي عايز يشتغل بيشتغل، اللي عايزه تبقى شطوره، اللي عايزه يبقى معاها فلوس، اللي عايزه اي حاجه تعملها بتقدر تعملها، علشان انت لازم يبقى عندك ثقه في نفسك. لازم دايما تبقي طموحه، خليكي طموحه كده ان انت تقدري تعملي اي حاجه. عارفه حتى لو ربنا ما كرمكيش ومفيش مكسب جالك، هيبقى يكفي ان انت سعيتي وحاولتي ان انت تبقي شاطره بجد، وعايزه تكسبي فلوس، وعايزه يبقى ليكي مصدر رزق، وعايزه تساعدي مثلا زوجك العزيز، وعايزه تساعدي مثلا اولادك، وعايزه تخلي حياتك تبقى افضل. مش عيب خالص والله العظيم. صحيح ازواجنا ربنا يقويهم ويخليهم لينا، مش مخلينا محتاجين حاجه، ومهنينا بجد ربنا يبارك لنا فيهم. بس مش عيب ان انت تسعي وتحاولي ان انت تحاولي تحسني برضو معاه وتساعديه وانت قاعده في البيت. المهمه بتاعتنا مش مجرد ان احنا نربي العيال وخلاص، لا مهمتنا ان احنا نحاول ونحاول ونحاول ان احنا نحسن المعيشه بتاعتنا ونساعد ازواجنا على قد ما نقدر. طلبت ساعتها من الاستاذه هبه الجندي، حتى ساعتها هي يعني المصداقيه في كل حاجه والله، في كلامهم ناس صادقه بجد. يعني لما استاذه نور شلل قالت ان الناس دي صادقه بجد، وفي شركه محترمه بجد وبتحاول تساعد الناس وتحاول ان انت تزودي دخلك، وبيدوكي الاسعار بسعر الجمله وبيعرفوك كل حاجه، الكلام ده حقيقي. انا لما دخلت حتى وبدات كلامي معاهم، قالوا لي ان احنا، قلت لهم ان انا ما بعرفش مثلا ابيع، ماليش في البيع، عمري ما اتعاملت اونلاين او بعت اونلاين. قالوا لي احنا في البدايه هنساعدك ان انت نديكي منتجات ان هي اكثر مبيعا، يعني الحاجه اللي تبيعيها بسرعه. طب ايه المنتجات دي؟ هم اقترحوا لي، قالوا لي قاهر الدهون دوت حاجه كده جباره. معطرات بقى ريحتها فل شمعه منوره. عارفين مجرد ما فتحت الكرتونه كده لقيت الريحه طالعه عليا والله العظيم، خطيره بجد. هنشوفها مع بعض دلوقتي. في مبيد للذباب، مبيد للنمل. ايه تاني؟ منظف حمام حلو جدا جدا جدا. هي قالت لي كده الاستاذه هبه الجندي في البدايه، اتفقت معايا كده، قالت لي ان انا المنتجات اللي هديها لك في البدايه، بما انك لسه مبتدئه يعني، هديكي الحاجات اللي بتقدري تبيعيها على طول. عرفتني طبعا اسعارها ابيعها بايه، وورتني طبعا، بعتت لي كل المنتجات اللي عندها. بس هي زي ما قلت لكم بما اني لسه مبتدئه رشحت لي الحاجات دي.
وبعد كده طبعا اما المندوب جالي لحد باب البيت، وبيجي لي كمان عن طريق البريد المصري. ناس محترمه جدا، ما بياخدوش وقت، حوالي 4 ايام او 5. حتى التوصيل يعني شوفوا سبحان الله. انا ما تواصلت مع الاستاذه ام كلثوم السكر دي، قالت لي يعني انا ما اتفقت معايا وقالت لي خلاص المندوب جاي لك في الطريق، كان المفروض انا اقول لها تاني يوم على طول ان هو ما جاش، فانا نسيت اصلا وما قلتش. فجيت بعدها بيوم قلت لها ان المندوب ما جاش، قامت قالت لي طب ليه ما قلتليش، ما عرفتنيش من امبارح او كده، كنت اتواصل معاهم، هم اجازه خميس وجمعه وسبت. قلت لها عادي ما فيش مشكله، كل تاخيره في اخيره، وان شاء الله يجوا من الحد او الاثنين. قالت لي اه تمام هيجوا لك. سبحان الله ربنا كريم خالص، يوم الجمعه لقيت حد بينادي كده المندوب جاي لي. يعني شو شايفين سبحان الله ربنا مسهلها من كل ناحيه. حتى اما كلمتها بقيتش مصدقه، تقولي المندوب جالك ده المفروض النهارده اجازه، قلت لها ربنا كريم. عشان زي ما بقول لكم كده معرفتهم بجد حاجه حلوه جدا. ان شاء الله ربنا يوسع علينا. بجد الفيديو بتاع مدام نور شانل هيساعد ناس كتير، لانها صادقه بجد، لانها شركه محترمه بجد، لاني استاذه ام كلثوم الوكيله المعتمده في الشركه ست سكر بجد تدخل القلب. كل كلمه بتعلمها لنا وكل كلمه بتعرفها لنا. وعلى فكره من ساعه ما جالي الاوردر وصورت لها الفاتوره، دخلتني جروب مع ناس سكره. عارفين يا بنات لو عايزه تفرفشي بجد تدخلي الجروب ده، تلاقي اسره كده، عارفه اسره مع بعضينا كده، كلامهم يشرح القلب، يخليك كده سعيدة. يعلموك كل حاجة، ازاي تبيعي وازاي تشتري وازاي تسوقي لنفسك وازاي تتعلمي. هيعلموني كل حاجة في الجروب دوت. وان شاء الله ان شاء الله ربنا يجعلها فتحة خير عليا. انا متفائلة جدا جدا بمعرفتي للناس الجميلة قوي قوي دي، على رأسهم الأستاذة ام كلثوم وبالشركة بجد. وان شاء الله ان شاء الله برضو مش هكدب عليكم في اي حاجة، هبدأ وهحاول زي ما قلت لكم، وهشوف اتعلم ازاي، وهبدأ اسوق لنفسي اونلاين ازاي بالاسعار. وعلى فكرة المكسب حلو عشان تبقوا عارفين، يعني الحاجات ام 500 جنيه ديت اللي انا مثلا جايباها بالتوصيل لحد باب البيت ب 550، المكسب بتاعها ما شاء الله حلو. يعني انت مثلا في البداية لما تجيبي حبة الحاجات الصغيرين دول تبدأي زي كده، وتبدأي ربنا كرمك وكده وربنا يبقى كريم، وتبدأي تسوقي لنفسك وتعرفي تبيعي وتبدأي المكسب بتاع البداية، هيبقى على فكرة مرضي جدا ليكي. المرة اللي بعدها هتجيبي منتجات اكتر، والمرة اللي بعدها هتجيبي اكتر. وانا مقتنعة جدا ان كل الواحد ما بيتعلمش في يوم، لا شوية شوية هتلاقيكي شطورة خالص، وبتعرفي تبيعي وبتعرفي تشتري وتبقي استاذة. وبجد محدش هيقدر يغلبك في البيع والشراء ولا اي حاجة. وزي ما قلت لكم مش عيب ان احنا نسعى ونحاول. وخليكم شطورات يا بنات، لازم تكسبوا فلوس، ولازم كلنا نكسب بجد، ولازم كلنا نساعد بعضينا، ولازم كلنا يبقى في قلبنا كده حب الخير للغير. اي حد مننا كده عنده شغل يقدر يساعد غيره، او اي حد يعرف اي حاجة بجد تنفع غيره، يا ربنا يجعلنا دايما ننفع بعض في الخير يا رب. وكده الفيديو بتاعي خلص، يا رب يكون عجبكم، يا رب يكون خير لنا جميعا. باي باي.